على مين بدي اتحسر؟ على مين هلا؟ بتحسر على ابني ولا عليكي؟ عمر ما بيتركني، ما بيروح بلاي بنوم، ما بيتركني بالمرة. راح يا أمي، راح، راح احترق يا أمي، راح. ما راح، ما بيحسن، أنا بعرفه منيح، ما بيعملها معي أبدا. والله حسيت في شي بده يصير، يا ريتني منعته. ما بتقدر، ما بتعرف عمر كان راكب راسه، ها؟ ما بتعرفه عنيد؟ العمر إلك عيد. تسلمي. الله يصبرك على اللي صار يا عيد. تشرب؟ شكرا. جواهر، جواهر، لا يا روحي، لا تجي. استني، استنيني، أنا رح أجي، أنا بجي لعندك، أنا بجي. عمر لا تروح، خدني معك. خدني معك. عمر، شو في؟ جواهر صرخت. عمر، عمر، اجيتك عمر، أنا اجيت عمر، استناني. جاي، استنى. ما بدي. شو يا فاطمة؟ بلش يصحى. عمر، عمر يا عمري، حبيبي، حبيبي عمر، رجع لي حبيبي، رجع لي عمر. جواهر، جواهر، خلص بقى جواهر، يلا قوم. تعي، يلا يلا بنتي. جواهر، رجع يا عمر. بنتي، عمر، بنتي، حبيبي، تعي، يلا بنتي، يلا قومي، يلا تعي معي. يلا امشي. عمر، رجع عمر. الحمد لله انك صحيت بالاخير. يلا حبيبتي اشربي هي. نامي بقى، غمض عيونك أمي. شفته بنومي، شفت عمر. لسه رح نشوفه كتير، رح نشوفه أكيد. جواهر ابكي لك شوي أمي، حاولي تبكي، فضي السم اللي جواتك، ابكي بلكي بترتاحي شوي. الله يصبرك. شفت شو صار؟ شاب مثل الوردة فقدناه. هذا اللي الله كاتبه، شو بنعمل؟ الله يعين أهله ومرته ويصبرهم على هالمصيبة. الباقي بحياتكم. تسلم، الله يخليك وإلك. لا تواخذني عمي، بعرف تأخرت، بس اسمح لي بوس ايدك. واصلة يا رجب، من يوم ما شفناك وتغير ابني عمر انت مصيبتنا. لا يا عمي، عمر كان مثل اخي، ليش هيك عم تقول؟ لك انا دفنت ابني اللي مثل الوردة بالقبر. طالما اجيت على التعزية عود مثل الخلق، بس لا تحكي ولا كلمة ولا تكبس على جرحي ملح، عم تفهم؟